السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. النهارده هنعمل وصفه منتشره في محلات الرز بلبن، سهله وبسيطه جدا. هنعمل القشطوطه، هتعمليها بطريقه المحلات واحلى وكذا طعم ان شاء الله. وهنعرف سر طعام تشريب الكيك. واول حاجه هنعمل طبقه الكيك. في بوله هنضيف 5 بيضات، عليهم رشه فانيليا، معلقه كبيره خل، نص كوبايه ميه، معلقه محسن جل، نص كيلو سبونج. السبونج ده بتجيبيه من عند العطار او مستلزمات الحلواني. والمكونات دي بتكون بدرجة حرارة الغرفة. ممكن تستغنى عن الاسبونج الجاهز وتعملي الاسبونج البيتي. هنضرب المكونات مع بعض كويس جدا لحد ما لونها يفتح ويبقى كريمي وهش زي كده. وبعدين نجيب صينية 30 في 40، هندهنها سمنة او زيت. وفي الوقت ده هنكون مسخنين الفرن على درجة حرارة 180. هنزل بخليط الكيك في الصينية ونسويها كويس، وبعدين نخبطها خبطتين عشان نتخلص من الهواء. هندخلها الفرن، هتقعد تقريبا من 20 ل25 دقيقة. بعد ما نخرجها من الفرن وتبرد معانا، هنحرر الجوانب ونشيل الوش بتاعها، هو بيتشال بسهوله. ونعمل خليط تسقية الكيك. معانا كوبايه ونص حليب، معلقتين كبار سكر، معلقتين كبار قشطه. هنقلبهم كويس لحد ما السكر يدوب، وبعدين نسقي بيهم الكيك. بعد ما تبرد هنسقيها كويس بالتساوي لحد ما تتملي بالحليب وتبقى جوسي، ونضغط عليها نلاقي الحليب طلع منها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. بعد ما نسقيها كويس هنركنها على جنب، ونعمل بقى طبقه الكريمه. عندي كوبايه لبن ساقع، حطيت فيهم تلج ومعلقتين كبار سكر ونص كوبايه كريم خام بودر. هنقلبهم كويس ونضربهم لحد ما القوام يبقى ناعم وهش. وهنفردهم على صينيه الكيك ونسويها كده وندخلها التلاجة نص ساعه. وما تنسوش لايك واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس. هنعمل الرز بلبن على النار. 2 كيلو لبن. اللبن يكون كويس ودسم، وعليهم كوبايه رز مغسول ومنقوع ربع ساعه ومتصفي. هنقلبهم كويس عشان ما يتحرقش ويشيط منك في قاع الحله. هنقلب لحد ما يغلي زي ما انتم شايفين، وبعدين نطفي النار عليه ونغطيه ونسيبه ساعه لحد ما يبرد. الطريقه دي بتعطي نكهه حلوه للرز بلبن. وفي الوقت ده الرز بيشرب من اللبن كويس جدا، وبيبقى اللبن باين في طعم الرز. بيكون مستوي حلو زي ما انتم شايفين كده، ومبياخدش منك وقت في التسويه كتير. هنرجع نولع النار تاني. انا جبت نص كوبايه سكر ومعلقتين كبار كريم شانتيه بودر، وقلبتهم مع كوبايه لبن بارد لحد ما السكر يدوب، وهضيفهم على الرز بلبن لحد ما يغلي ويتقل. واحنا كده بنعطي طعم حلو وغني للرز بلبن وبنعززه. نخلي قوام اللبن حلو، ونضيف معلقتين كبار قشطه. وهنقلب شويه. انا طبعا ما حطيتش النشا خالص، بقلب فيه شويه لحد ما قوامي يتقل معايا. لو عايزه تضيفي نشا ممكن تضيفي معلقه واحده بس. هنغرف في الاطباق تقريبا كده نص الطبق، ونسيبها لحد ما تبرد تماما، وبعدين نغطيها وندخلها التلاجة تبرد شويه. بعد كده هنطلع الكيكه من التلاجة بعد ما قعدت ساعه، وهنعمل تعريجات على الوش كده زي ما انتم شايفين، وبعدين نقطعها. وهنجيب الرز بلبن من التلاجة. شايفين الكشكشه؟ ما شاء الله، رز بلبن كريمي وناجح جدا. هنضيف على وش قطع الكيك ونزينها بالنكهات. الطبق من دول بيتباع بره ب50 جنيه. انت ان شاء الله هتعمليه وهيبقى احسن من الجاهز. انا عملت اول طبق مانجا، كنت مفرزاها طلعتها وزينت بيها. حاجه جميله جدا والطعم حلو قوي ما شاء الله. والطبق التاني ده انا زينته بالمكسرات، اي مكسرات متوفره عندي. الطبق ده انا زينته بسكوت لوتس مفروم وعليه صوص اللوتس، وحطيت واحده بسكوته فوق كده على الوش. الطبق ده انا زينته بقطع فراوله وقطع موز. والتزيين ده بقى حسب ذوقك انتي، اي حاجه متوفره تقدري تعمليها او حسب ذوقك، زي ما تحبي. وده عملته بصوص النوتيلا، ورشيت على الوش شويه مكسرات.
وده توبنج فراولة على صوص فراولة، شوية فراولة فريش وكده. بألف هنا وعافية يا رب. خلصنا الطبق بتاعنا. شايفين ما شاء الله الكيك متشربة بالحليب كويس جدا ومليانة حليب، والرز ما شاء الله قوامه حلو قوي ومستوي وكريمي، والطعم حلو جدا. جربوها ان شاء الله هتعجبكم باذن الله. اشوفكم الفيديو الجاي. مع السلامة.